أنا همكم، أنا غمكم، أنا شؤمكم، أنا سمكم في السر والإعلان. أذهبتم نور القرآن وحسنه من كل قلب واله لهفان. فوحق جبار على العرش استوى من غير تمثيل كقول الجاني. ووحق من ختم الرسالة والهدى بمحمد فزها به الحرمان. لو قطعن بمعولي أعراضكم ما دام يصحب مهجتي جثمان. ولأهجونكم وأثلب حزبكم حتى تغيب جثتي أكفاني. ولأهتكن بمنطقي أستاركم حتى أبلغ قاصيا أوداني. ولأهجون صغيركم وكبيركم غيظا لمن قد سبني وهجاني. ولأنزلن إليكم بصواعقي ولتحرقن كبودكم نيراني. ولأقطعن بسيف حقي زوركم وليخمدن شوابكم طوفاني. ولأقصدن الله في خذلانكم وليمنعن جميعكم خذلاني. ولأحملن على عتات طغاتكم حمل الأسود على قطيع الضاني. ولأرمينكم بصخر مجانقي حتى يمد عتوكم سلطاني. ولأكتبن إلى البلاد بسبكم فيسير سير البزل بالركبان. ولأدحضن بحجتي شبهاتكم حتى يغطي جهلكم عرفاني. ولأغضبن لقول ربي فيكم غضب النمور وجملة العقبان. ولأضربنكم بصارم مقولي ضربا يزعزع أنفس الشجعان. ولأسعطن من الفضول أنوفكم سعطا يعطس منه كل جبان. إني بحمد الله عند قتالكم لمحكم في الحرب ثبت جناني. وإذا ضربت فلا تخيب مضاربي، وإذا طعنت فلا يروغ طعاني. وإذا حملت على الكتيبة منكم مزقتها بلوامع البرهان. الشرع والقرآن أكبر عدتي فهما لقطع حجاجكم سيفان. فقلا على أبدانكم ورؤوسكم فهما لكسر رؤوسكم حجران. إن أنتم سالمتم سولمتم وسلمتم من حيرة الخذلان. ولئن أبيتم واعتديتم في الهوى فنضالكم في ذمتي وضماني.